L'équipe في 3 ايام الاخرين سمعنا بزاف تاع ال saisie، كاين cosmétique بزاف سيزاو لهم السلعه، الحلوى، alimentation، كلش، راكم فاهمين. درك نعطيكم عفسه، différence بين حاجة اللي تتسيزا تاع l'importation واللي ما تتسيزاش. كاين بزاف اللي راهم غالطين هاكا، اللي ما على بالهمش، راهم تما يمشيو هكاك برك. صح، العفسة اللي ما تتسيزاش اللي هي par exemple كيما هادية، هادية فيها l'importateur، شكون اللي جابها هاكا، هاي ليك المستورد، واللي هو المستورد شكون اللي حبطها بالقانون من الفوق تسمى من l'Europe وجابها للجزائر هكا. تما هذه راهي بالمستورد، هاي عندها la facture تاعها وجابوها بالقانون وكلش هكا. وكاين في هادي par exemple في النيفيا، هذه ما كاش، هذه حبطها كابا، راكو فاهمين. هذه ما فيهاش ticket، هذه اللي يحاسبوك عليها، ها شتو par exemple، راكو فاهمين. دوك هادي ما فيهاش، هادي aucun ticket، aucun importateur، مكتوبة كامل ب la langue تاع l'Europe هاك. هادي اللي في بلدي اللي راهي تتسيزون، ماشي هادية. تسمى انت في حانوتك ولا عندك ولا ما تخدمش الكابا، تسمى تخدم كلش قانون، هادية ماشي سيزيوالك، تسمى اخدم مهني. mais ولا كان عندك كابا يولو كان حبة، عارف بلي تسيزالك.